حصول هذاك النصاب، لأن السيد الرئيس ما فتئ يؤكد على أنه إحنا ماذا بنا كان بودنا أنه ما تأجل وما تنعقدش. إذا كان هذا الكلام هذا صحيح وما كانتش النية سيئة، علاش كنخرجوا كنعيطوا للأعضاء باش كنحضروهم في آخر اللحظة وكان انسيستيو عليهم باش يحضروا؟ إذا كان هذا الكلام صحيح وكان بودكم أننا نحضروا حنا كمعارضة، بمجرد ما غادي يدخلوا للقاعة وتتأكدون من عدم حصول النصاب، السيد الرئيس غادي يقول رفعت الجلسة وتؤجل حسب ما ينص عليه القانون. وحنا كنحملوا المسؤولية كذلك في السلطات المحلية، لأنه ما يمكنش تأخر الجلسة بساعة و20 دقيقة. البداية أولا احنا كمستشارين ولا كمستشارين جماعيين كفاعلين سياسيين اللي دخلنا الانتخابات، وتم كان ثانيا كان الهم ديالنا العمل الجماعي كنعرف فيه حنا جوج مسائل، فيه توافق وفيه الأقل كتهضر العربية، ما فيش معارضة، ما فيش نتوافقوا على نقطة كيدور فيها المجلس، ما توافقناش راه غادي تعرض للتصويت. احنا فعلا تحالفنا مع هذوك مع الأصالة في البداية وانتخبنا المكتب وانتخبنا الرئيس، ولكن ملي تحالفنا على اساس انه على ندير واحد البرنامج. وحنا المعارضه اللي كنديروها انتم كتحضروا في الدورات، جميع الدورات اللي دازوا حنا كنصوتوا من غير وحده اللي حدوثوا هذيك ديال الكيره ديال المحل، هذاك اللي ضد فيما يخص انتخاب اللجان والتمثيليات، هذا كل واحد كيجبد على راسو، كاين اللي توافقنا عليها كاين اللي ما توافقش عليها. الاتحاد الاشتراكي، لان جوج من الاتحاد الاشتراكي تحقوا بالمعارضه واربعه باقيين في الاغلبيه، وحضروا الدوره اللي قلتوا قطعتوها كفريق معارضه. والسؤال الثاني هو فيما يخص التسجيل اللي طلبتوه، يقال يوم ولا يوم عاد في الشارع بلي راه كاين واحد الاتفاق، داكشي اللي كيعاودوا الناس، واحد الاتفاق بين المسرور والاغلبيه على اساس تفويض ديال التعمير، ومن بعد ملي ما تعطاش داك التفويض ديال التعمير انسحب من تعطى لاحد نواب الرئيس دابا، هذاك هو السبب الرئيسي اللي جعلو يمشي للمعارضه. شكرا. بدء أقدم جزيل الشكر للفريق ديال المعارضة اللي فتح لنا هذه البوابة التفاعلية مع الجسم الإعلامي المحلي. وفي الحقيقة الحاضرون الدورة الاستثنائية يعني كئيبة وجافة وما فيهاش نقاش وعنجام من الأمور. فقط أنا عندي يعني نعرف واش أسئلة ولا شي حاجة. التصور ديال المعارضة ديال فريق البي جي دي أن فريق البي جي دي في بيغورا ربما استثناء. هذا الاستثناء ربما تبين أنه لما تبينت الرؤية على المستوى الوطني وعلى المستوى الإقليمي أنه كاين صراع حقيقي بين قطبين، قطب ديال البي جي دي والبار. في المجلس الإقليمي سمعنا عسل، في مجالس الجماعية من إضافة نضيف حتى سيدي وساي وكلشي، وهذاك الاستثناء هو بيغورا. وهناك من يقول ربما أنكم لم تحظونا بما كنتم ربما تنتظرون. هو من خلال القراءة الأولية ديال 6 أشهر الأولى أو 7 أشهر الأولى ديال المعارضة، تبين أن المعارضة في مدينة بيغورا هي معارضة اندفاعية. كيف؟ هذه المعارضة الاندفاعية إلى حد الساعة لم تستطيعون إيقاف ولو مشروع ولو دورة ولو كأن يعني صحيح لكم يعني حنكة ولكم يعني دراية بالعمل الجمعوي. أرى أمامي أساتذة فضلاء لهم من التجربة ما يكفي، إلا أنه خلال تتبعي لمسار مجموعة من المجالس على الأقل المعارضة كتحس توقف بعض النقاط أو شيء يعني من هذا القبيل. لماذا فقط تكتفون بالصياغ ديال البلاغات وإطالة الدورات؟ هنا ربما كتفتحوا واحد قوس أمام يعني ربما واحد نافذة ديال
الاغلبيه كتلقى ما تقول راه الناس كيعطلونا، حيت دابا كتبدا الدوره كتلقى القاعه عامره، ولكن راه كتبقى الدوره في بيكرا، وهذه تسجل لكم. يعني كانت في الاول الدوره في بيكرا نص ساعه ربع ساعه سالت الدوره، لكن انه الان الدوره راه كطول، ولكن كما قلنا بحال النقطه ديال كما تقولون البنايه المشؤومه، راه من البدايه الناس راه داروا نزلوا الناس ديالهم كما اي حاجه، راه كتكون اغلبيه ومعارضه، نقاش في الاخر العالم الاغلبيه الحسابيه كتقول. يعني انا سمعت خلال هذه الندوه واحد كم هائل ديال الخروقات، فريق ديال البي جي دي وفريق ديال الاتحاد الاشتراكي راه عندنا تبارك الله نائب برلماني يتحرك ويحرث الاقليم يعني حرثه. انا واش الى حد الساعه لم تعثروا بعد على ملف ديال الفساد، مع العلم ان يعني الشعار ديال الحمله ديالكم هو محاربه الفساد والإباحة. كما قلت كما وضحت في البدايه على انه حنا في الاغلبيه ولا في المجلس دائما مع المصلحه العامه. انا ما كنعتبرش لا معارضه ولا انشقاقات، اللي جاب شي فكره ولا شي مشروع ولا شي حاجه اللي هي فيها المصلحه العامه وحنا ضد هذيك الساعه غادي تسمى حنا معارضه ولا حنا ضد المصلحه. ثانيا ان التي دفعت الطلبات ديالها كتنقسم الى مجموعات، كاين التي تربطها بالمجلس الجماعي مع عقود شراكه، كاين اللي هي نوعيه بحال الجمعيه ديال الموظفين ديال البلديه، كاين مؤسسات اللي هي مؤسسات خيريه، وكان شي جمعيات من نوع خاص بحال ديال استقاء المستشفى واللي كتعطاها هذه المبالغ الكبيره. اذا هذه الجمعيات هذه الجمعيات اللي عندها شراكه، هذه اول شيء ما ناقشها لا اللجنه ولا المكتب، لان عندها شراكات، اتفاقات شراكه تحدد لها المبالغ ديالها وهي الاكبر. كل شيء، لماذا لا نستطيع ايقافكم عند كراء البنايه؟ انا هذا السؤال كنوجهه للمنابر الاعلاميه وكنوجهه لكافه الوطنيين اللي غادي يطلعوا على ما ستنشرونه. الا كنا حنا عندنا هذه القدره الخارقه ونوقف ونعرقل كل شيء. انا كنشوف لماذا هذا التناقض. انا ملي تصريحات كيقول بانه راه نقطه مهمه الجمعيات وما الى ذلك، ولكن عمليا اي كنشوف ما عطيتيهاش ما زدتيها حتى والعلم انه واخا كنعطيو دوك المبالغ ولكن ليست في مستوى التطلعات ديال. انا واحد المساله اللي دارت الانتباه ديالي، لان حنا ديما كنقولوا ان العمل الثقافي والجمع والعمل المدني في بيكرا يعني الناس ما عطاوهش القيمه ديالو، لان اللي كنشط لك ولاد البلاد ولاد المنطقه راه هذا هو اللي بغى التمويل، ماشي مشاريع اخرى. حنا غاديين عاطين كنمشيو غير المناطق اللي خاص نجبدوا فيه شي حاجه اللي غادي تطيح اللي خاصها تلقط، هادشي ما خصوش يكون. لان كنعرفوا في الدول الديمقراطيه راه كتكون الاغلبيه وكتكون معارضه، اذا دامت المعارضه في الاغلبيه لا ديمقراطيه. هذه مساله منطقيه بديهيه عارفها الجميع. الديمقراطيه تنتعش، التنميه كتزيد للقدام في حاله ما اذا كانت معارضه قويه واغلبيه متماسكه. مع كامل الاسف حنا عندنا في بلديه بيكرا الاغلبيه غير متماسكه، اقول هذا الكلام واتحمل فيه كامل المسؤوليه، لكن المعارضه قويه، وهذا مكسب لساكنه بيكرا. ممارسه ما يسمى بالدور الرقابي على الفريق ديال الاغلبيه المكلف من طبيعه الحال بتنفيذ المخطط التنموي اللي تحدثت عليه الاخوان. المخطط التنموي يجب ان يوضع بشكل تشاركي بين الجميع، ومن طبيعه الحال حنا كنساهموا في تنزيله وفق ما تنص عليه القوانين والتشريعات التي تربط فيما بيننا كمكونات ديال المجلس. هذا هو الدور ديال المعارضه باش نمارس العمل السياسي بهذه الطريقه هذه. ولا بغيتونا الدورات ديال المجلس ندوزوهم في نص ساعه ولا 20 دقيقه باش يتسمى ما عندناش تطاحن سياسي؟ لا سيدي، حنا كنمارسوا العمل ديالنا وفق تصور سليم وفي اطار الاحترام
للجميع، حتى واحد ما غنستحي منه باش نقول له اسأت ان اساء، والى اصاب غادي نقول له اصبت ونصفق له. هذا هو المبدا ديالنا. وتحيه لكم.